استهدفت الميليشيا الحوثية بطائرة مسيرة موقع قوات الحزام الأمني القطاع الخامس في نجد الريمان بمريس شمال قعطبة بمحافظة الضالع، حيث أكد مصدر عسكري استشهاد الناشط الإعلامي قاسم قائد صالح بقصف طيران ميليشيا الحوثي بعد إسعافه وتم استهدافهم مرة أخرى وجرح آخرين وتضرر عدد من السيارات إثر هجوم لطائرة مسيرة حوثية على مواقع القطاع الخامس قوات الحزام الأمني. أضاف المصدر بأنه تم إسعاف الجرحى للمستشفى الميداني لتلقي العلاج اللازم.